واقسم بالله اذا قامت حرب عالميه ثالثه لن تكون هناك دوله اسمها قطر، ستمسح من فوق الارض في الحرب العالميه الثالثه. اكتبوا ده وخليكم فاكرينه اللي توفيق بيقوله، اذا قامت حرب عالميه ثالثه هتمسح قطر من فوق الارض. ليه بقى؟ علشان عندها قاعده امريكيه، عشان قاعدتها الامريكيه، وامريكا هتبقى طرف في الحرب، والحرب هتبقى ضروس. وصلت ولا ما وصلتش؟ شفتوا بقى قطر بتتجهز علشان تبقى ضحيه ازاي؟ انما هم مش فاهمين، هم متهيألهم ان القاعده الامريكيه بتحميهم. لا يا حبيبي، اذا كانت بتحميك النهارده فبكره هتبقى ضرر ليك. اي خدمه، وانا قايل الكلام ده 100 مره من سنين ومحدش بيصدق كلامي، بس بقول لكم افتكروه وسجلوه.